هاي انطلاق المبادرة كارت صحتي. هذا الكارت مال صحتي طوش اياه، خوش بيها بتخفيضات، هذا ناخذه ب 20,000 وبتخفيضات 10%، جيد جدا. هسه ابوي اروح اسوي سنونك بعد واسوي وجهك، اوراقك كملت، بقيت يلا شنو على الدكتور. يلا ابوي، هذا ابو الاسنان انطب علي. يا الله، السلام عليكم دكتور، شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ دكتور دزوني عليك مجمع السلام، قال ورقة مجمع ودكاترة جيدين، فجايين اللي تسوي سنوني وسنون بناتي. اي والله، الله يحفظك دكتور. اهلا وسهلا فيكم، ان شاء الله ما نقصر وياكم، واكيد رح تاخذوا خدمة علاجية كثير مميزة. هي الاجهزة كلها قدامكم.